تصدر له علماء الإسلام وأشبعوه بحثا من أيام الخوارج إلى أيام التكفير والهجرة في نهاية السبعينات إلى أيامنا هذه. أبشركم بأن القطاع العريض للمسلمين هذه الأيام هو قطاع الوسطية، قطاع العدل والقسط. القطاع الواسع هو القطاع الإصلاحي الذي يغير بحكمة ورشد بعيدا عن كل هذه التي تظهر على السطح. قطاعنا العريض أيها المسلمون هو أنتم أهل الإسلام، أنتم الذين تقيمون الصلاة وتشهدون أن لا إله إلا الله محمد رسول الله، أنتم خير من يمثل هذا الدين. فالحل والعلاج لكل هذه الظواهر أن نمثله نحن التمثيل الصحيح والصادق، التمثيل الوسطي، التمثيل الذي يجلب للناس العدل والقسط والإحسان والبر. لذلك ألخص لكم أهم مواصفات الحل في هذه النقاط الرائعة التي إن تمسكنا بها أظهر الإسلام بصورته المشرقة. هذه التي تجمعها آية واحدة: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. الأمة الوسط الذين يحملون الفهم الوسطي للإسلام هم شهداء على الناس، والرسول صلى الله عليه وسلم هو شهيد عليهم. لذلك لا بد من هذه النقاط التي تجمع هذا الفهم الشامل الواسع العدل الوسطي للدين. أولا الفهم الشمولي التكاملي للإسلام. هناك من يحمل أجزاء من الإسلام ويحارب الناس بالدفاع عن هذه الأجزاء ويدعي أنها هي العقيدة وأنه الممثل الشرعي والوحيد للعقيدة الإسلامية، الوكيل الحصري لهذه العقيدة. هذا كلام غير صحيح. الإسلام يمثله الفهم الشمولي الواسع الذي يتسع السياسة الإسلامية والاقتصاد الإسلامي والعقيدة الإسلامية، منهج متكامل للحياة. اثنين، تجديد الفهم الديني والموازنة بين ثوابت الشرع ومتغيرات العصر. هناك من يجمدون في ماضي الأيام ولا يريدون أن يتطورون أو يتجددون. الإسلام دين متجدد يجمع بين الثابت وبين المتغير في واقع متجدد. يتطور الدين مع تطور الناس أو مع تطور الحياة. ثالثا التركيز على القيم الأخلاقية: السماحة والعدل والشورى والحرية والكرامة وحقوق الإنسان. هذا هو الدين الذي يرفع من قيم وأخلاق الناس. رابعا تبني منهج التيسير والتخفيف في الفقه والتشريع: يسروا ولا تعسروا، بشروا ولا تنفروا. خامسا التدرج الحكيم في الدعوة والتعليم والتغيير. سادسا الاعتراف بحقوق الأقليات الدينية بالبر والقسط والإحسان. سابعا احترام العقل والتفكير والانفتاح على ثقافة الآخرين. ثامنا إعطاء المرأة كامل حقوقها ومكانتها وكرامتها. تاسعا مقاومة التخلف والفساد وكل ما يهبط للأمة حضاريا. عاشرا وهذه مهمة جدا الإيمان بالتعددية الدينية والعرقية واللغوية والثقافية والسياسية والدعوة إلى حوار الحضارات بدل صدام الحضارات. هم في الثقافة الغربية دعوا إلى صدام الحضارات مع مشهورة مقولة هندينغتون في صدام الحضارات، ونحن ندعو دائما إلى حوار الحضارات. الحضارة الإسلامية التي تستطيع أن تحاور وتنفتح على الآخرين بكل تعددية شمولية واسعة تسعى الجميع في حياض حضارة إنسانية شاملة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن نكون من خير ما يمثل هذا